السلام عليكم clients العزاز، نتمنى بالله تكونوا بخير وعلى خير. قلب اخويا مجيد. بالنسبة للبنات اللي سولوني على هذه المشطه ديال البخار غنية عن التعريف، معروفة السمية ديالها اونيستاف، غنوريكم تشوفوا. معروفة بالجودة ديالها، مليحة qualité مزيانه. قرب اخويا العزيز وريني، هي هذه، ها هي كانت فقوده، مرة تجي مرة تمشي، كل مرة واشنو. اجي اخويا نوريهم نخدموها نشوفوا. بحال ما هكا كيفاش كتخدم. هاكا كيفاش كتخدم. سير اخويا العزيز كملوا لهم الفيديو. هذه بالنسبة للثمن ديالها، الثمن ديالها اللي مناسب 130 درهم، 130 درهم. وكاين عندنا المزيانه هي حتى العشية ولا ديال توصلوا بعد غدا، كاين فيها 150، كاين فيها 170، كاين فيها 200 درهم. يعني المزيانه ديالها كاع دايرة 200 درهم. بالنسبة لهذه الثمن ديالها 130 درهم. ومرحبا بالجميع، الله يسخر ولا يطلع لي الفيديو يبارطاجي، ومرحبا.